سعيدة بوجودي هني في محمية الجهرة، وسعيدة في البيئة الرائعة الموجودة، وإن شاء الله يصير عندنا كذا محمية من الكويت، لأن واجب علينا نحمي البيئة. إذا نبي تصير بيئتنا بالكويت أحسن لازم نزيد الزراعة، نبي مطر لازم نزيد الشير، فإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله تصير الكويت خضرة في بيئتنا.